تشوفون العبطية هناك. عندهم الواعيب والتيم اللعب. حيدر ايش قد خلصت؟ عباس ايش قد خلصت؟ ايش قد خلصت؟ من قبل؟ شباب راح اخلي لكم الترجمة اللي جوا. عباس العبادي من النجم؟ زيوني قوى علينا وقوى على واحد. الزيوني النجم المباراة، قول على جولين. طبعا يا شباب فزنا 7-6، انا هاتريك وعباس هاتريك وزيوني على نفسه بالشقه الحمراء اللي وراي. انا الراد لزيان، شو تقول عباس الراد لزيان؟ ياسر ضربني بكبتي وانت وقعتني شحات. انا ضربتك، انا كسرتك عباس. كسرت تكسر والله. شنو عباس؟ شنو؟ ما سمعك. اقول لك غير كسرت كايرو. والله ما سمعتك. انا بس اعطيني باص استلمها. اعطي باص. عباس حجزك وقعك. راح نخلص الترمس شباب. ياسر ياسر هذا لك زيان. اي والله حزين، هسه نروح ولا حلاق، خلينا نشوف نفتح ولا لا. ماكو هسه ما يفتح. فتح حلاق يظل وحده. حلاق يخبط. يا هو هذا وقف التشجيع نصور احنا على راحتنا. يلا كمل. يلا. حيدر راد زيان تعال. راد زيان؟ بعدين شو رايك من هنا؟ وهذا الفوق هواي راد اشيل منه. طبعا شباب من هذا اشترينا طوبة، من هذا اشترينا طوبة ولعبنا طوبة انا وعباس، وعباس العبادي وزيوني والشقه الحمراء شفتوه قبل شوية وابو الاسود. فاحنا فزنا 7-6، وطبعا الساحة كلش تعبانة كلش تعبانة، بحيث يعني يعطيني باص تطير الطوبه، والطوبه خفيفة والقاعيه مو زينة، فما ادري شلون لعبنا شلون ما كان. فزنا 7-6، انا قوت 3 هاتريك وعباس سجل هاتريك وزيون على نفسه، فطينا النجم الزيوني لان قول على نفسه وعلينا قول هواي. يعني عباس العبادي قول دورين و ايش قد 4 زيوني قول وواحد على نفسه، ف5 مقول باللعبة كلها. حطينا النجم الزيوني، وهسه احنا راجعين لقينا رافد صديقنا القديم، طقينا صوره جماعية، صوره جماعية راح جوز انشرها ولا ما انشرها والله ما ادري. المهم وانا هسه بس يرجعون للبيت هم راح يروحون يسرى، انا راح اروح يمنى اجيب فلوس مال زيان واروح ازين هذا الزيزي الحلاق ورانا صاير. المهم يا شباب هسه راح ارجع اخذ الفلوس ورا ما ازين ارجع لكم. هذا موبايل عباس قاعد اصور منه لان موبايلتي كاميرتي باعوا كاميرتي شلون مكسورة، اخوي الصغير كسرها. ما اعرف قاعد تسمعوني لا لان صوت المواكب عالي، لان هسه احنا اليوم 6 من محرم، بعد 4 ايام الحجة، ما اعرف عباس يظل 10 محرم لا. وهسه صوت المولده يمي. هسه حتى من يم موكب، شوف الموكب اللي راح نشوفه هسه. اقلب الكاميرا وارجع لكم. هم راح يفوتون من هنا يسرى على بيت عباس العبادي، وهذا الموكب خليني اصور لكم اياه. شوف راح يفوتون من هنا. هاك موبايلك وينه؟ يلا تعال، شنو رايك كنت نجم المباراة؟ لازم. والله مباراة حلوة وتخبلوا على سيديكم كفو من عندكم. شنو رايك بادائك بالمباراة واداء الساحة والاجواء؟ انا اقول لك يعني هو انا تقريبا نص الفريق، نعم انا مثل نصف الفريق وزيوني نصف الفريق، نعم بس اللاعبين ضدنا اليوم مو انت ويا عباس، يعني شوية تلعبون تكسيرات وحجز يعني هواية. شنو رايك نكسر احنا؟ هو حجز واحد حجزك عباس قلبك الساحة انت كلها. ابد ما ضربتني. والله اللعبة كانت كلش حلوة واستمتعنا بيها، لكن في شيء لان انا هواي ولا لابسين حجاب والقاع عبارة عن تراب وحطوا والزرب وينه؟ زين؟ إيه. هذا النقطة السلبية، البقية كلها اللعبة حلوة. نعيدها؟ ان شاء الله، لكن بس كل مرة جايين نحجز بالتابوت. مثل ما قلت لكم رحت زين وهسه رجعنا لكم البارحة بالليل. عباس البارحة اللعبة خلصت 7-6، خوش؟ اليوم هم نلعب؟ والله ما ادري، حسب تشوفهم يجون ولا لا. بس اتمنى انه ما نلعب افتراضية. كنا نلعب تارتوني. اي. اي والله. مع افتراضية وضعنا كلش. طبعا يا شباب، شلون الزيان؟ ها؟ انت عباس، شلون الزيان؟ والله شوفه، والله انت ليش ما زين عباس؟ اني؟ إيه؟ والله انا ناوي زين. شنو؟ انا ناوي من يطلع الفرج زين. لا لا، والله ما ناوي زين. لا، ناوي زين، ليش؟ شو وقت؟ هسه نقدر نلعب، بس كل واحد يطلع لك الطاولة. وماكو فلوس. والله اذا تجي تعطي فلوس من نرجع اعطيك. إيه. ها؟ إيه، حلوة هاي، إيه. شنو؟ شنو حلو هاي؟ ما خالد، إيه. يلا يلا، ما الساحة لا. الساحة فارغة، راح ناخذ الساحة هسه. يلا، بس كون ابو عمر يقبل. ابو عمر ما يقبل الا حذي يا عيني. والله. قل له خليني اهلي. ها؟ من هذا ابو عمر؟ ابو عمر، ها؟ ابو عمر نفسه ينزل 22 لاعب. هذا خليه على التاتان. ايه، هو صار ابو التاتان. شلون بداية فريق. ذاك ابو عمر. باع باع باع، قل له خلينا نجي هيجي نحكي وياه بأدب، نقول له احنا جاي خطار وجاي. كل هذا خرب، خليه بحقيقة. لا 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 يا معود، يقول احنا جاي خطار، جاي نتونس الساعة ساعة، ومن يصير حجز نتوكل على الله، وهيجي جاي نتونس، هيجي نحكي وياه. واحنا من هنا راح يشوفنا انا مزين لحيتي وانت عندك لحية، راح شوية يحترم، ما صحيح؟ ذاك عادي مو؟ هذول، هذا علاوي. يعني ايه، مسماري، يقول لك حكم خرب يومه، بس يحكم ما يلعب، يحكم اكثر من ما يلعب. حتى شغلته تدريب. إيه، يا هو مسماري. إيه. لا لا، مدرب هذا. ابو عمر. إيه. يلا خليني احكي معاه شوي. انا راح احكي وياك لو انت، خليني اشوفه يا جماعتي، خاف ما يقبل. لا، شنو؟ شباب، لا تستغربون من شكل الكاميرا هيجي لان مكسور. عباس، مو تحس شو اسمه؟ إيه، ديكور مكسور. الديكور حلو، مو تحس ضبابيه؟ اي صح، هو لا، هي الكاميرا ليش؟ هي الكاميرا لان مكسوره، شوفها. مكسور والله. الله يساعدك. اي والله، رامي عضها مثل كسر شو مال الموبايل، والله ما اتذكر ايش سوى. المهم احنا جاي نشوف هسه لعبه بين الخماس وفريق مسماري. وهذا رقم 10 يعني عنده مهارة. رقم 10، طبعا يا شباب رقم 10. لو عباس وهاي ما ادري منو كان نقدر نلعب. يا عباس. بس العباد وهاي. ادق عليه، عندي رقمه. والله بس خاف ما يجي ولك نايم. دق عليه شوف. تعال خليني ادق عليه. شباب، راح اروح ادق على عباس العبادي، بلكي تيجي. ياسر، شو تقول؟ عباس راح يجي؟ بس العبادي دقينا عليه، بلكي هسه. انا اقول هو راح يجي، بس ما راح يجي هنا. عاوز يجي للركن ولا؟ مو انا قلت له بالركن. والله مشكلة، والله بلوى. ساعة ظلينا ساعة نوصف له، قل له الرصيد مالتي راح يقول له يخلص. الرصيد ماكو، يقول لي بس وين بالضبط؟ ما شايف تارتان، رزاق ما يدل. اقول له يا معود، رزاق واحد وين دل. هاي اللعبة كلش حلوة، مسماري جاي يبدع. قبل شوية بوحدة بالجول، ذاك رقم 8 ابو الازرق، ومسماري كان مد رجله. مسماري ذاك يا شباب، ذاك ابو البنفسجي. اي، هذا اللي الطباس هسه. علاوي. هذا مسماري هذا. علاوي اكتفى. هذا ابو البنفسجي، مو ابو الجواريب البرتقالية الثاني. علاوي مختفي، إيه. مو علاوي شنو مركزه؟ ها؟ ما عنده. شوف، هذا الخماسي ما في مركز، يعني ساعة نلقاه بالهجوم وساعة يرجع تك، فما مفهوم. بس انا اقول لكم اكثر شيء علاوي تك، هذا ابو الاصفر اكثر شيء تك تك يصعد، اي، لان حتى ما يقوى. شباب، طبعا خبصنا العباس العبادي، قلنا له ربع ساعة ربع ساعة، والحجز بعد 3/4 ساعة، بس حتى يجي بسرعة، لان اذا نقول له بعد 3/4 ساعة بين ما يخلص الطرمة نص ساعة، فعلى مود شنو يستعجل شوية، عرفتوا؟ قلنا له اذا تقدر جيب زيوني نلعب بذيك، مو بهاي الساعة، نلعب بذيك. زين، اذا يجي زيوني شو تقول؟ هم بصير نجم المباراة مثل البارحة؟ بحالة واحدة، اذا قوض على نفسه وقوض علينا. اي شباب، طبعا البارحة طلعنا نجم المباراة لان قول هو هواي، قول اربع قواله، وعباس العبادي قول جولين، فستة هم، واحنا مقولين ثلاثة، وعباس انا ثلاثة وعباس ثلاثة. زين. اخر شيء كان يقول على نفسه، فحسبناه النجم لان قول علينا اربعة وقول على نفسه واحد. فاسطوري. اسطوري، اي صدق. وهذا الشيء زين ساعدنا ان احنا نفوز. حطينا النجم رقم 10. طبعا رقم 10 يتشوش، بس الجول شي تحسه يستهزئ. شلون خاله ابن عمتك من كنا تشوت عليه؟ سوي شقه بالساحه. اي شقه، غير تقرب، مو هسه خارج منطقة لا لا. الجزاء. بالساحه خارج. لعد قاب علي هذا عباس. تتذكر من لعبنا بالتارتان ب 2021؟ اي. وشفنا غسان اسماعيل ولعبنا حجز. انت بوقتها منتهي كلش كلش كلش. منتهي شنو؟ انت منتهي، يعني ما كنت حلو قاعد تلعب. يا معود، مو لعبت انا وقولك جول حلو محمد. يقطع. باع عباس، بوقتها اني غلطت بطريقة اللعب، انه ركضت هواية لازم احدد مركز، كنت اركض من الهجوم للدفاع. فاول نص ساعه، ثلث ساعة تعبت. انتهيت. بس هسه تغيرت طريقه لعبي، قمت احدد مركز واركض به فقط هذا المركز. خوش، يعني اذا دفاع انا هاي أبقى الشغلة من دفاع. زمان مسويها. اي، انا هم كنت اسويها، بس كنت تارك ورجعت. فقلت خلني اتونس واركض، عرفت؟ سالفة ما اركض، عرفت؟ قلت شوي انتهيت. اي، بس بعدين ظلينا نلعب وتحددت مركز برا، ما تعبت، حددت مركز بس ما بدعت بيه لان كنت تعبان من الركض اللي ركضته قبلها ومن صارت الجزاءات. ابن عمتك شو يصير منك هذا الجولتي اللي ضدنا؟ نعم. ابن عمته يا شباب. عباس بطول من عباس؟ طول عارضه؟ تقريبا طول العرضة. قول لهم ايش سوى. باختصار هو عبارة عن طول بعرضه مغطي الجول كله. ايده اذا ايده يمدها. إيه، لحد العارضة هيك. لحد العارضه. والجزاء مو قريب، الجزاء بعيد. والجزاء بعيد، ومع ذلك من نشوتها ونشوتها قوي هيك. شو يسوي له؟ بس هيك مد. يسوي له هيك. بس هيك مد ايده، تجي يسوي له لو بال90 هيك. بس مد ايده يسوي له. اي والله. والله ما كويس. وابوك ايش قال؟ ابوك ايش قال بوقتها؟ بدي احكي. ما ابوك ايش اتذكر. قال؟ والله ايش قال. قال لكم بابا هذا قاعد يستهزئ بيكم وقاعد يصير على الواقف. يابا يلا شدوا حيلكم، هيك قام يقول لنا. انه ما تنفع وياه لا ارضيات لا عاليات، كل شيء ما ينفع وياه. وهم بس مهمين. ما ينفع وياه بس الدعاء. اي والله، هم مهمين يضيعون شباب، هم مهمين يضيعون. بس احنا جولتينا مو مثل جولتينا. لا، هم مهمين يضيعون بس. تعرف شنو اللي صار؟ إيه. عبد العزيز ارفع ما عنده حق. عبد العزيز شات شوت عليك يلا. طبعا الجوتشي حسن ابن عمتي مالتنا احنا. الجوتشي حسن، فهو يصير كلنا حسن، بس عبد العزيز شات وحده قاله بالنص بس قويه، فجت بالعارضه طبل، قاله ما ادري شلون شاتها، عرفت؟ عرفتوا شباب؟ يعني رجع نص الملعب عمود يشوتها، فهي هاي الجزاءات خلصت 1-0، بس هذا قوال. عرفتوا؟ قرب الحراس يجون اللعبة. اي والله، بوقتها خلصت 3 كل مرة 4 كل هيك شيء، وانا قولت اثنين وصناعية همينة. اي، حلوة حلوة اللعبة كانت. ابوك لعب 10 دقائق بعدين رجع قولتي، تتذكر؟ يا عمي عذر عذر. ايه اكيد، مو ذيك اللياقة. هسه عندك هذا كرار اللي قولتي. من البداية سلمها، ولا 10 دقائق لعب، من البداية قال انا قولتي مو مال ركض. ايه، بس عندك عبد العزيز مبين كان لاعب قبل، لان عنده شوية بيه طلعه، رجله بيها طلعه. يعني شوية ماشي ماشي اموره. ايه، الله اللي يعلم هسه من يتزوج نفس لعبه. لا ها، لعبت وياه ورا ما يتزوج؟ لعبنا لعبة أكثر من لعبة، ما أدري لعبتين، المهم يعني كان أداء عالي. اه اي زين. المهم يا شباب، قبل ما يجي عباس العبادي ابقوا وياي. تعال، ايش تحكي على ابو عمر؟ تعال هسه قال لك ثق بيك وقال لك سد الباب مال تارتان وراك، وباكر قال لك تلعبون ببلاش، صحيح لو انا غلطان؟ اقول لك ترى ابو عمر مرات يضرب بوار، يقول لك باكر ببلاش ويمساك، ويقول لك ها اخوي ايش جاب؟ هاي عليكم مو علي أقول. انت ايش قال لك؟ والله حبك؟ إيه. ايش قال لك هسه؟ تعال تعال. يبوسني. تعال نشتري مي من القهوه، اشتري لهم مي. ما تشتري لي ما تسمع، لا تشتري لي ما اكو مي لا ماكو؟ تعالوا. طبعا شباب، هنا بقاعة مال بليارد، وهنا فيشه، وهنا المي، وهنا القنفات مال القهوة والدومنة، وهنا شو اسمه. يلا اشتري مي بفلوسي. اخذ بعد، اخذ فلوس عمك. ولا يهمك. فلوس من هاي، تعال، فلوس من هاي. علي صوتك، قولها بفخر، فلوس من هاي. فلوس عمي يعني لو مو خطار لهم خطار لي. ماكو حاجة، ماكو واحد زبالة، ايه لا ماكو زبالة. زين ذاك الماي مالت. ما ادري، مال الناس. ما هي ابرد من مالتنا. هي صدق، لا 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 لا. بالله روح طخها عباس، روح اركض طخها وتعال، ايش كم ثانية؟ يلا. مرة طخة هاي شوية نيتي. شوف والله طخة. شوف والله طخة. روح، انا ايش علي؟ خلي البطل يطخها. عباس شيله، عيب. وين قوموا؟ نروح بيتكم ونغسل. قوم. يلا نمشي بيت عمكم. قرب عمك. ادبك شنو؟ هذه فلوس. يعني شغلي. يعني 4000، تعال ايش قد تسلم بالشهر؟ 4000. 4000. مو 4000 دينار، 4000 جنيه استرليني. ايوه ابو يعني بوجبا ويا يوفنتوس، كان ويا يوفنتوس. المهم يا شباب، كنا نلعب بهاي الساحة، ولو هسه ظلمة صارت ليلة، احنا من العصر نلعب. اني وعباس غير عباس العبادي وحيدر، وكل ساعة نبدل فرق، هيك لعبنا، ومن 5 كل ساعة نبدل فرق، بعدين هواي نلعب. بعدين عباس العبادي تعب، قال والله بعد ما اريد العب، والله ما تصير ثنائية 2 ضد 2، هذا الترتان ايش كبره وما نركض من الدفاع للهجوم. بالقوة قنعناه لحد ما خلص الحجز. اجوا بالحجز ابو عمر وقال لنا خلص حجزكم. عباس قال له احنا خطار ما ادري شنو، قال له ساعة باكر لك ساعة ببلاش، ساعة ما ادري ايش قد، المهم لكم حجز ببلاش، ما حدد ساعة لو ايش قد، قال لكم حجز ببلاش لين جاي خطار علينا. قال له كل الهلا، هيك قال ابو عمر طلع خوش رجال. عباس كان يحكي عليه، بس هسه من سوى هذا الموقف قال لا والله خوش رجال. قلت ليش جيت تحكي عليه؟ قال لان يقط بالجهال، ياخذ منهم حجز، حجوزات. عباس ليش كنت تضوج من ابو عمر؟ طفل. شنو؟ كان عنده 16,000 طفل، وكل واحد ياخذ منه 500. وكلهم ينزلون بساحة واحدة ويطلع اكثر، وبساعه يخليهم يلعبون ساعة وفلوسه هواية ياخذ. يقول هي باللمه حلوة. كل شيء يدوم باللمه، هو اهم شيء عند اللمة الحلوة. زيوني ليش ما اجى عباس العبادي؟ ها؟ زيوني ليش ما اجى؟ زيوني ليش ما اجى؟ رجليه تراجع. رجليه تراجع خطيه، مشلج من البارحة. رجله الثابتة تراجع. عباس قاعد تشوف هذا شنو؟ هذا الفوقايه؟ القمر هذا انت ياسر. الله عليك. هذا عباس العبادي، بس هذا عباس العبادي شو اسمه؟ من يصير حباب ويكمل ويانا الحجز، مو يلعب شوية يقول تعبت، هاي ما بيها ثنائية وما ادري شنو، مو صحيح؟ اي لا بس إيه، تعبان تعبان، عنده ضرب طاره صار قبل ساعتين. ايه مو تحس عباس العبادي ما يستمر، يعني شلون لياقه ما عنده او هيك شيء؟ ها؟ ما يريد يطلع لياقته عليه. هي يا عمي عباس العبادي، على كيفك على كيفك ويانا شوي، طلع من لياقتك علينا. بعدين. عباس العبادي وعدنا وقال بعدين راح نشوفه باكر ببلاش، احنا عابد 3 ساعات نشوفه يستمر ولا لا. ها؟ لا يحلل.